اول manuel guidon strict. شوفوا، شوف تاني غادي. حكوا la bavette، la bavette، ها la bavette. ناضي. نحلي في انستغرام، راه عارف لعيبه. قطعت في الدور دراري. السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ في امان الله. كنتمنى تكونوا على خير وبخير، كنتمنى تكونوا الصحة جيده. عارفكم بلي توحشتوني وغبرت عليكم دابا اكثر من شهر، ما لحت لكم حتى شي حاجه، ولكن للضرورة احكام. بدلت ال design ديال الموتور، بدلت بزاف د الحوايج ديال الموتور، ما بغيتش نبقى في نفس اللعيبات ومبقاش عاجبني الحال نبقى نلوح اللعيبات غير في كازا وداك الشيء، فهمتوني. ولكن لقيت بزاف ديال les messages sur انستغرام وفيسبوك واللعيبات: انس غبرتي، لوحنا شي vlog، توحشنا التقصار، توحشنا البلباله. وبما انني يلا ركبت ال guidon strict واللعيبات وهادي وداك الشيء، قلنا نخرجوا نديروا لكم شي vlog خفيف ونجربوا التقصار ب guidon strict، حيت شحال هادي ما قصرش guidon strict الدراري. اول manuel guidon strict. شوفوا، شوف تاني غادي manuel الدراري، ويلي ويلي الدراري strict، والله الا سعداتكم بالله كتبقى غادي نار موطور يكون guidon strict، راه الحلاوة حق الله. ما خاص شحال هادي ما قصرش guidon strict، ولكن راه الحلاوه. شوف فين غادي، شوف فين وصلت، ترى ما يمكنش وحق الله. اللي ما بغاش يقصر بهاد ال guidon strict، والله الا اللي ما بغاش يقصر، ايوا الشي اللي عنده guidon strict ما بغاش يقصرش بلا ما يقول لك انا نقصر. رجيله خدامه guidon strict. ايوا الله الله الله، ايش الحلاوة بالله، الحلاوة الحلاوة la famille، والله الا الحلاوه. guidon strict عنده واحد le goût مخوف التقصار واللعيبات وهادي، والله كتكون واحد maîtrise كبيرة، كتميتريزي الموتور، كتمانيبيلي الموتور لواحد الدرجة اللي ما كتصوروهاش. sportif كيكون شوية معاك كيش ما كتقصرش كيف ما بغيتي. هاد guidon strict ملي كتكابري كيكون الموتور محكوم عندي شادو كيف ما بغيتي. هادي هي la différence بين ال guidon strict وال guidon M. حدكم توحشوني، خاصني نمتعكم واحد شوية، نقصر لكم شوية بنهار ياكو، نخرج ضروري نخرج موتور بالليل واللعيبات وهادي باش نكمل لكم ال vlog وداكشي. ما ناسيكمش، عرفتي مع كل الحرارة واللعيبات وبنادم يلا خارج و la plupart des gens كيكونوا مبحرين واللعيبات. انا راه باقي صراحة كنمشي للبحر كنريح فيه، عمت مرة واحدة واحد النهار في الصباح، ولكن باقي ما شديتش ديك التبحيره. ولكن مع الشميشه تبارك الله راه ولينا مبرونزين، شوفوا يديا كيفاش ولاو bronzage. وقول خلوا لي في les commentaires كيف جاكم في التقصار ب guidon strict واللعيبات وداك الشيء، قولوا لي واش حسن، حيت normalement حسن راه هذا ال manuel هذا الاول اللي ضربت راه يبين لكم ال plan كيفاش داير، راه ما يمكنش حتى الموتور كت نشوف باش تفهموا واحد الحاجة. كتهزها كتبقى غادا بوحدها، نشوف ها هي بوحدها، ها هي بوحدها manuel، ها هي manuel وكتوقفها فين ما بغيتي، فين ما بغيتي وكيف ما بغيتي. خايف على راسك؟ بشوية عليك سين، قال لي زعما بشوية. ترى واش كيكون عندك guidon strict بحال هذا كتقول لي بشوية. فين هو بشوية انت تلقاو شي one hand انت. ترى واحد الحياة ما نعاودش ليكم، والله الا ما نعاودش ليكم قسما بالله. الحياة السعيدة، إنها سعيدة، إنها حياة سعيدة. والله توحاش تقصر ال guidon street واللعيبات، طلع سوبرمان على خاطرك، تقصر طلع فوق ال réservoir، طلع جوج رجلين قدام فوق guidon، راه بزاف ديال اللعيبات. شوفوا راه كيما لحتكم اللعيبات كاملين في vlog واحد، خاصني نرجع récupérer واحد شوية. نمشيو حيت يلاه راجع اللعيبات guidon street، راه اول manuel ضربتو، اول مرة غادي نكابري guidon street من بعد واحد المدة. راه دخل الفيديوهات القدام غتشوفوا دابا واش عامين ولا 3 سنين ما خرجت guidon street واللعيبات وما قصرتش به، راه تبارك الله، الله يلا تبارك الله. المهم la famille راه كملوا la vidéo ديالنا بالليل، ندير لكم قطعات اخرين. تحياتي لكم. ايوا la famille ديالي، دابا وصل الليل، قلت لكم بانني غنخرجكم بالليل، غنضرب بكم دوره بالليل وبنهار والعيبات. كنتسنى في ال CBR تسخن واحد شوية، ولكن شنو باغي ندير دابا؟ حنا في طريق جديدة، دابا في طريق جديدة. المشكل عندنا داك التروطوار، وباش نقطعو l'autre côté مشكلة، ولكن غنقطعو ليه، غيدوزو هاد اللعيبات هادو غادي نقطعو ليه باش ما يكونش le risque لا ليا ولا لوحدين اخرين. خاصنا نحترمو au moins نحترمو le code de la route. دابا شحال من واحد كيقول لك دابا تا لا تا cabrage ما كتحترم حتى شي واحد اللعيبات. cabrage راه فن، عشان نقولوا واحد الحاجة بان ال cabrage راه فن ماشي عفن، هادشي خاص ديروه في بالكم. حنا كون لقينا فين نكابريو كاع ما غادي نكابريو وسط الشارع العام، وما غنديروش بزاف د الحوايج. كنكابريو c'est juste pour le plaisir، ماشي باش نتصوروا على شي واحد باش نبانو واعرين ولا un truc comme ça. انا دابا خاصني نلقى شي هفوة، شي هفوة حنا لقيناها دابا صافي. خص تلقاوها شي هفوة مزيانه ناضيه. ها هو قال لي كافري، كافريت ليه ما خرجتش باش غادي نكافري. هادشي باش نوصل لكم street. ها شوف ال manuel شحال كتبقى غادا، شوف غادا manuel تبقى غادا واحد حتى واحد العام manuel ماشي. ها نتوما ها نتوما ها تبقى غادا حتى واحد العام ما تحطش كاع، حتى واحد العام، حتى واحد العام، حتى واحد العام. ها نتوما تحياتي الله يحفظك. تعال واحد العام كاين سير معلم، كتورينا الطريق دابا كدير معايا مزيان. تا انا عندي فيسبا سير، تا انا عندي فيسبا ما تخافش، تا انا عندي فيسبا معاك. عا دور مرحبا. لا ناضي. وفين هو ال casque؟ انا سا الله يحفظك، ال casque ديال موراك. حكوا la bavette، la bavette، ها la bavette. ناضي. نحلي في انستغرام، راه هو عارف لعيبة. تقصد لي بنادم اصاحبي، اقصد لي بنادم. تا قلت لكم guidon street والله يتا الحلاوة بال ترى كنعيش وكنتمعشقوا بهاد ال guidon street. عرفتو ال manuel ات الدراري دابا غتمتعوا معايا بال manuel ات واللعيبات، كل مرة غنبدا نلوح لكم القيطه في شكل، نشونجيو لكم ال cabrage اللعيبات هادي. عندي لكم واحد المدينة والله ما غادي نقولها تنسافر ليها، حتى في story ما غنلوحهاش غنوصل ليها، غادي نسافر لها ان شاء الله السيمانة الجاية. ملي غنلوح لكم هاد la vidéo السيمانة اللي موراها غتلقاوني فيها. هذا هو افريقيا. قطعت في الدو الدراري.